فين غادي نلقاو هذا العجب هذا ديال الذكاء الاصطناعي؟ الله يسر الامور، الله يسهل لك الامور. هادشي ديال الذكاء الاصطناعي فين غادي تلقاوه؟ كاينين في des formations. انا واخد des formations اللي كنقراهم حاليا، ولكن الشخص اللي كيعطيني les formations كيقول ما تبارطاجيهمش، donc ما نقدرش نبارطاجي معكم la formation، ولكن نقدر نبارطاجي معكم معلومه. دابا اي حاجة بغيتي ديرها الا عندها الادوات ديالها باش ديرها واعره. مثلا بغيتي دير شي niche ديال اللعابه اللي كيلعبوا في المونديال، خاصك تختار واحد ال tool اللي هي ملائمه اللي تقدر تخدم بها هذاك ال niche. بحال كندويو مثلا على Kling، فهمتي؟ بحال بغيتي مثلا دير فيديو ديال واحد ال influenceur كيبيع شي produit ولا كيبيع شي حاجه، زعما راه حلها وكيقول لك زوينه، عندك Seedance 2.0. يعني شنو هو المغزى من الذكاء الاصطناعي كامل؟ خصك غير تعرف تدخلوا. كاين des formations رخاص، 9 اورو، 10 اورو، هذوك هما اللي دايرين حنايا وعطاوها لينا، وكاين قلنا ما تبارطاجيوش، فهمتي؟ هذا هو المشكل اللي كاين. انا باغي نبارطاجي كلشي، ولكن مولاها قلنا ما تقدرش تبارطاجي. انا كنبارطاجي معكم شنو كيكون في داكشي اللي داخل ديال ال formation. الامور ساهله بزاف في الذكاء الاصطناعي كلها، خصك الاداة تكون مزيانه. ال prompt راه كيعطوها لك هما واجدك، تكون ساهله، كتلصقها كتصاوب هذاك الشيء اللي بغيتي. هادشي ماشي كينطبق على المجال ديال الفيديوهات في السوشيال ميديا، يعني على المجالات كاملين. المهم اذا استفدتوا من هذا الفيديو دعوا معنا، وانا ما غاديش نلقى ما احسن منكم.